صباحنا مصري من جديد، نلتقي معاكم فقرة مهمة جدا. دايما المرضى لما بيعانوا من أي أعراض أو آلام، وخاصة آلام العمود الفقري، دايما بيحاولوا أو الدكاترة نفسهم بيقولوا يعملوا عمليات بصورة مباشرة. لكن في بديل للعمليات دي، لأن العمليات قد تكون نسب نجاحها مش 100%، وقد تؤثر أيضا على المريض. لذلك هناك تخصص جديد غير معروف حقيقة في مصر، هو تخصص علاج الألم. ازاي يبقى عندنا علاج الألم بدون أن يتم إجراء عمليات جراحية؟ وده بيعتمد على ايه؟ طبعا بيعتمد على شطارة الدكتور، لأنه في نفس الوقت بيعالج الألم بدون جراحة، وكمان في نفس الوقت بيبقى عنده أسلوب نفسي لعلاج الألم للمريض. النهارده هنتكلم عن هذا المصطلح الطبي أو هذا التخصص الغير معروف في العالم، هو علاج الألم بدون جراحة، مع ضيفتنا في صباحنا مصر الدكتورة شيري نبيل، دكتورة علاج الألم بجامعة القاهرة. صباحنا مصر وصباح الخير لحضرتك. صباح النور، أهلا بحضرتك. طبعا مصطلح غير معروف، دايما الأطباء بيتجهوا أو الجراحين بيتجهوا إلى العمليات الجراحية، لكن مصطلح علاج الألم ده عبارة عن إيه؟ وهل هو تخصص جديد فعلا؟ هو فعلا زي ما حضرتك بتقول، هو مصطلح علاج الألم التداخلي ابتدى ان هو يبقى في شكله المعروف حاليا في العالم من حوالي سنة 92، اللي هو كتخصص منفصل. وعلى مستوى العالم اللي هم سيرتيفايد او اللي هم معاهم القدره ان هم يمارسوا او يزاولوا هذا التخصص حوالي 1000 على مستوى العالم، اللي هم عدد قليل جدا، يعتبر عدد قليل يعتبر جدا، نادر كمان جدا. اللي هم اللي معاهم الفيلوشيب اوف انترفنشنال بين او زماله المعهد العالمي لعلاج الالم. فبالتالي ده تخصص نادر على مستوى العالم. بالنسبه لمصر هنا هو ابتدى ان هو يتعرف او يتسمع عنه شويه، يمكن في اخر 5 أو 6 سنين اللي احنا بنتكلم فيهم. ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن بعالج مشاكل العمود الفقري والمفاصل بدون فتح جراحي. باجهزه دقيقه جدا بتدخل على المكان اللي فيه المشكله وتعمل بقى سواء تعديل عصبي، سواء موجات. ما بيعتبرش ده برضه تدخل جراحي؟ ما بيعتبرش ان الجراحه فتح، بفتح. الجراحه معظم الوقت بتستلزم العيان يقعد اكتر من يوم في المستشفى. بالنسبه للتخصص علاج الالم التداخلي، لا، العيان بيخلص العمليه في المستشفى او في اوضه عمليات، بس بيمشي في نفس اليوم. معظم البروسيدجرز طبعا او معظم الاجراءات تستخدمي ادوات معينه؟ طبعا بستخدم ادوات، بس حجمها حجم عارف حضرتك حقن العضل، الحجم بتاع الادوات اللي بستخدمها او السيكنس او السماكه بتاعتها في حجم حقن العضل. معظم برضو انا بتكلم مثلا على 90% من البروسيدجرز، او 90% من الاجراءات اللي بتتم في تخصص علاج الالم التداخلي. فبالتالي العيان مش بيحس بيها، ومش بيحس انها حاجه جامده بالنسبه له، مش زي ان بفتح 5-6 سنتي في الظهر. نقطة تانية ميزة في علاج الألم التداخلي إن العيان تاني يوم يقدر يمارس عمله. فده بالنسبة بقى للأفكار الاقتصادية بقى اللي هم الدول الاقتصادية، عشان كده دايما في العالم الخارجي أو أوروبا وأمريكا بيهتموا بالاقتصاد والإنسان في نفس الوقت. بالظبط، الاتنين مع بعض. فأنا يهمني إن الشخص ده يبقى مستريح، قادر إن هو يقوم مش متألم، وإن ده بيعود عليا إن هو قادر يقوم بعمله بأكبر كفاءة، وفي نفس الوقت ما يقعدش في البيت شهر أو شهرين. وكمان ايضا العمليات برضو تعمل ارهاق اقتصادي للعيان او المريض. طبعا طبعا ارهاق اقتصادي وارهاق نفسي عليه وعلى اسرته. اما يبقى قاعد شهر في البيت مثلا على ظهره ما بيتحركش، هو ما بينزلش، والده او والدته او اللي بيخدمه ما بينزلش، قاعدين معاه نفسيا متضايقين ان هو قاعد ما بيتحركش. لكن ده مش موجود في علاج الالم التداخلي. تاني يوم على طول المريض يقدر ينزل يمارس عمله تماما. طب ايه الامراض او الحاجات اللي بتبقى الانسان يبقى محتاج عمليه جراحيه وحضراتكم او كحضرتك بتتدخلوا فيها؟ ايه اهم الحاجات؟ هل العمود الفقري بس ولا حاجات تاني؟ كل حاجه. العمود الفقري، المفاصل الكبيره، مفصل الركبه، مفصل الكتف، مفصل الكوع، القلب جوينت، الصداع النصفي، الصداع العنقودي. الجراحه بتاعت الصداع ده في حد ذاتها اللي حضرتك شفتها جراحه مهوله، فيها فتح مخ طبعا. ده خطيره ودقيقه جدا، والنسب النجاح بتاعتها مش بتبقى عاليه. لكن انا ممكن ان انا اعمل ده بخلال ابره صغيره ادخل بيها من غير ما افتح مخ الشخص ويروح في نفس اليوم بيته.
فيعني حاجه فرق 180 درجه. طب ده محتاج اشعه الاول؟ طبعا انت بتعمل اشعه عشان تعرفي المكان اللي فيه الالم، يعني خاصه في الصداع، وبالتالي انت بتتدخلي في ناحيه بالابره. سؤال حضرتك رائع، لان هو يعني 80 او 90% من العلاج هو التشخيص. انا بيجي لي في عيادتي يعني عدد كبير من الناس بقى لهم سنوات بيتعالجوا، سواء بقى بياخدوا علاجات ادويه او عملوا جراحات وما بيتحسنوش. ليه؟ لان 60% بيبقى التشخيص مش دقيق، خاطئ. يعني يعني فبالتالي التشخيص ده يعني 90% من العلاج. انا جزء يعني دلوقتي العالم بيتجه ان انا ازود التولز او وسائل اللي بستخدمها في التشخيص. حتى علاج كورونا على فكره يقول لك لازم تعمل اشعه مقطعيه عشان يعرفوا حتى نسبه الفيروس ايه. انا بستخدم الجهاز الموجات فوق الصوتيه. ده حاجه قريبه من الرنين بس ان ريل تايم، يعني انا بشوف العضله وهي بتتحرك ازاي. هنا بقى معانا صوره الطريقه الصحيحه للنوم المرضى العمود الفقري. يا ريت تعلقين عليها، لان هنا عندي طريقه غلط وطريقه صح. ده فعلا يعني زي ما حضرتك قلت، اول حاجه الهيلث لايف ستايل، ده اللي هو اللايف ستايل الصحيح او اسلوب الحياه الصحي المفروض ان انا اعمل. لو انا من الناس اللي بنام على ظهري، اولا لازم المخده تكون سميكه كفايه، ما ينفعش ان هي تبقى واطيه ولا ينفع ان هي تبقى عاليه، يعني لازم الدقن بتاعي يبقى على مستوى الصدر بتاعي. ما ينفعش يبقى اعلى ولا اوطى، لان معنى كده ان المخده اللي انا حاططها مش مثبته راسي ورقبتي. يعني بصوا في الصوره الاقي نفس الشكل، يعني نفس النومه، لكن لو حضرتك خدت بالك المخده اول حاجه، المخده اللي هي تحت الراس لازم ابقى متاكد الارتفاع بتاعها يخلي التشين الدقن بتاعي على مستوى القفص الصدري بتاعي. ده اول حاجه. تاني حاجه يفضل ان انا احط مخده صغيره اسفل العمود الفقري. ليه؟ لان انا عندي كذا كيرف، كذا انحناء في العمود الفقري، الانحناءات الطبيعيه. صحيح. فاي حاجه تحافظ على الانحناءات دي ده وضع صحي. يعني زي ما انا قاعده حاطه مخده، وطبعا يفضل تبقى اصغر من دي شويه. اسفل العمود طريقه المخده يعني مش بالظبط. فنفس نفس الحكايه انها تبقى مخده اسفل العمود الفقري. الركبه بقى هنا وناس بتعاني من هشاشه الركبه، اكيد طبعا في قبل ما يبقى يعاني من هشاشه الركبه والالام اكيد في مقدمات او في حاجات خاطئه بيعملها. طبعا احنا اول حاجه بنعملها لما بنيجي ننزل بفتح واروح نازل على طول، لا لازم ابقى قاعد واروح منزل رجلي، وبعد كده وبعد كده ابتدي انزل، ليه؟ عشان ما اعملش تحميل على العمود الفقري. ما ينفعش حكايه الوقفه، يجي حد يقول لي معلش يا دكتوره انا لازم اقف 3-4 ساعات. طب ما حضرتك بتعمل تحميل زياده على العمود الفقري. لو انا مضطر اضطرار يعني حاجه مهمه جدا لازم ابدل بين الرجلين. صحيح. يعني رجل دي ورجل دي. الوقفه الايديال ان انا ابقى واقف على البولز، يعني على المقدمه بتاعه الرجل. لكن لو انا واقف لفتره طويله يبقى هقف شويه كده وشويه لورا، ونفس الحكايه. ده طبعا اللي هم بيناموا على جنبهم. نفس الحكايه لو انا بنام على جنبي، اول حاجه المخده، برضو سمك المخده ده مهم جدا. ان انا معظم الشعب المصري عندهم خشونه في مفاصل فقرات الرقبه من المخدات اللي بيستخدموها. لازم سمك المخده وانا نايم على جنبي. هل ده لمرضى العمود الفقري ولا حتى للاصحاء؟ كل واحد عايز يحافظ على عموده الفقري عشان في وقت من الاوقات ما يحصلوش مشكله لازم يلتزم بالوضع الصحي ده. السمك بتاع المخده وانا نايم على جنبي يبقى من الودن لحد الشولدر، لحد الكتف، ده الارتفاع بتاعه. ما ينفعش لا اقل ولا اكتر، عشان ما اعملش تحميل طول ما نايم على العضلات بتاعه الرقبه. برضو نفس الحكايه، لازم احط مخده صغيره، السيكس بتاعتها صغيره اسفل الجنب بتاعي للعمود الفقري. ويفضل احط تاني بقى مخده بين رجليا الاثنين، ليه؟ عشان ما اعملش تحميل على الركبه، فما يعمليش خشونه ركبه. صحيح. فبالتالي الشخص اللي هو نايم فوق ده هيجي لي بعد 6 شهور عنده خشونه في مفاصل فقرات الرقبه، عنده خشونه في مفاصل فقرات الظهر، عنده التهاب في الركبه ومفصل الورك. ده يمكن معظم الناس على فكره ما عرفاش الطريقه دي. بالظبط. ما عشان كده بقول لحضرتك مهم جدا ان انا اول حاجه قبل ما افكر بقى اخد ادويه، اعمل عمليه تداخليه، اعمل عمليه جراحيه، لازم اغير اللايف ستايل بتاعي. يعني طريقه الحياه بتاعتي لازم يبقى الوضع الصحي. ممكن انا اتحسن من غير حاجه.
بدون اي حاجه. هنا بقى الطريقه الصحيحه للجلوس، وخاصه لاولادنا في المدارس. بالظبط. هنا هو طبعا اول حاجه القعده، لازم القعده يبقى الكمبيوتر او اللابتوب او اللي قدامي على مستوى النظر بتاعي. يعني اول واحده دي على مستوى النظر، دي مش على مستوى النظر، فبيضطر يعمل ايه الطفل؟ يعمل كده كل شوية. وده اخطر حاجه بتؤثر على فقرات الرقبه. وده طفل صغير يعني. ده كمان يعني ما يوصل مثلا، لو هعتبر ان هو في كيجي مثلا، عقبال ما يوصل لابتدائي واعدادي ده جاله خشونه في مفصل فقرات الرقبه. خلاص، دي اول حاجه. تاني حاجه القلبو، الكوع لازم يبقى على مستوى الترابيزه. هنا اهو ده هيجي له مشكله في مفصل الكتف، وهيجي له مشكله في مفصل الكوع الطفل ده. لكن ده كده وضع صحي. النقطة اللي بعد كده، لازم ما ينفعش الرجلين تبقى مش لامسة الأرض. لازم الرجلين تبقى لامسة الأرض، وإلا ده بيعمل تحميل زيادة على أسفل الظهر. لأن لو مش لامسة الأرض مقعد أو حاجة يسند بيها. بالظبط كده، بحيث إن رجليه تبقى لامسة الأرض، فبالتالي يبقى التحميل. بص حضرتك هنا التحميل متوزع على إيه؟ على مفصل الأنكل ومفصل الركبة ومفصل الورك ومفصل الحوض. هنا التحميل كله على الظهر. حتى الكمبيوتر او اللابتوب يعني حاطه، او الحاجه اللي بيقرا عليها وبيذاكر فيها حاططها على مساند عشان يبقى على مستوى نظره. على مستوى عينيه، لازم تبقى مستوى عينيه. يعني اولا دي حمايه النظر، وثانيا ما يحصلوش خشونه في الرقبه. وده طفل يعني، ده على اللونج ران ده مش هيكمل، مش هيوصل لسن. الطاري بقى بيتاثر بسرعه يعني، او عظامه ممكن تتاثر بسرعه. بالظبط. بقى يجيله صداع، مش هيقدر يركز في المذاكره، مش هيقدر، ان هو الصداع جاي من الرقبه. ما دي التعليمات دي ما حدش بيعرفها. ما هو لازم يبقى فيه برضه نصائح. هنا بقى الصداع ده، ان في ناس كتير جدا بتعاني من الصداع. هنا طبعا علامات الخطوره اللي بتدل على فعلا ده صداع خطر للانسان هو موجود عندنا. ده السؤال ده جاي الفترة الأخيرة كتير قوي في وقت الكورونا، لأن من أحد أعراض الكورونا الصداع. فيا دكتورة، طب ده صداع كورونا ولا ده صداع عندي مشكلة عضلية ولا ده صداع إيه؟ أقول له أول حاجة استبعد لي علامات الخطورة، اللي هو العلامات اللي عايز أجري ألحق نفسي، اللي هو إيه؟ إن أنا يجي لي تشنجات، ان انا سخونه مرتفعه ما بتنزلش، ان انا يبقى الترجيع، بس هو الترجيع قذيفه، يبقى واحد قاعد غير معتاد. يعني مش بيرجع عادي، اللي هو الترجيع يبقى طالع متر مثلا او نص متر قدامه. فجاه حصل لي مشكله في الرؤيه، يعني صداع ومش شايف، او فجاه حصل لي سقوط في القدم او في الايدين، فجاه مش قادره احرك، مش الم، سقوط مش قادره احركهم. يعني لازم نفرق بين ان انا مش قادر احركهم بسبب الالم، ولا ما بيتحركوش. صحيح. فانا مش قادر احركهم، مفيش الم بس مش قادر احركهم. الحاجات دي علامات خطوره، اجري بسرعه لاقرب مستشفى، في مشكله، ده يعني في مشكله خطيره ولازم تدخل فوري. ممكن يكون في مشكله اصلا في المخ، في اتزان ممكن في المخ، في حاجه. ممكن في النخاع الشوكي، ممكن ممكن في الاعصاب اللي خارجه من النخاع الشوكي. ممكن يعني ليها حاجات كتيره، بس كلها حاجات خطيره. فدي صحيح. اجري. طب هنا هل في تجارب ممكن يعني حضرتك تعمليها، يعني مثلا وخاصه بما يتعلق بالناحيه النفسيه لعلاج الالم بدون تدخل جراحي؟ يعني انا معاكي مثلا، هو بقول لك انا عندي الم، هل في حاجات ممكن يعني تتخذيها لعلاج الالم بصوره يعني حتى نظريه، ولا لازم يبقى في ادوات معاكي وكده؟ بص حضرتك، سؤال حضرتك حلو جدا، لان التعريف الجديد اللي نازل للالم، اللي منزلاه اللي هو منظمه دراسه الالم العالميه في امريكا، بتقول الالم ده احساس حسي. لا، احساس حسي. الاول كان تعريف احساس حسي سيء نتيجه مشكله في الجسم. دلوقتي قالوا لا، الالم مش شرط يكون نتيجه مشكله، ممكن العيان بيشتكي من الم بس ما عندوش حاجه انت شايفها، فتحترم ان ده الم، ما يعني مش تقول لا ده. طب ده ناحيه نفسيه مثلا؟ ما هو نقسمهم بقى 3 حاجات. اول حاجه يكون عنده مشكله نفسيه مؤثره جسديا، يعني ما عندوش حاجه جسديه بس عنده مشكله نفسيه، اللي هو بنسميه سايكوسوماتيك. تاني حاجه يكون المرض نفسه، طبيعه المرض ليه شقين، شق عضوي وشق نفسي. او يكون هو عنده مشكله عضويه واثرت نفسيا. صحيح. طيب اللي عنده مشكله نفسيه واثرت عضويا ده لازم يتم تحويله لدكتور نفسي، لان هو ما عندوش حاجه عضويه، هو مشكلته اساسا نفسيه. ممكن يتجنن كده بقى؟ لا يعني يوصل مرحله مستشفى العباسيه. لا يعني محتاج سبورت، محتاج دعم نفسي. فده يروح له، بنحوله على طول لدكتور نفسي. في حاجات بيبقى الشقين ماشيين مع بعض، اللي هو المرض العضوي النفسي، زي اللي هو الالتهاب العضلي الليفي او بنسميه الفايبروميالجيا،
الترم ده مشهور جدا على المصريين، يجوا يشخصوا من على النت ويقولوا يا دكتور انا عندي فايبروميالجيا. ده بيبقى الشقين مع بعض، بيكون عنده شق نفسي وعنده شق عضوي، ده جزء من المرض. صحيح. يعني هو المرض وممكن كده. الالم العضوي ياثر عليه نفسيا. ودي بقى ثالث نقطه، الالم العضوي عادة بيأثر نفسيا، بس بيبقى مش شق من، مش جزء من المرض. يعني مش من طبيعة مثلا عرق النسا، مش من طبيعة المرض ان هو يبقى نفسيا متأثر، بس هو عشان متألم هو نفسيا متأثر. طب انا عندي ايه يا دكتوره ما تشخصي لي؟ حضرتك زي الفل ده يعني. لا يعني طب مثلا الواحد يعني انت ممكن يعني تعالج الحاجات النفسيه والعضويه في نفس الوقت. يعني انا بقول تجربه مثلا اهو بدون ادوات، هل بتستخدم الايحاء مثلا اولا عشان تشوفي مثلا؟ لا الايحاء لا الاول بسمع المريض، اول حاجه لازم اسمعه كويس قوي، يعني اسمع الهيستوري بتاعه، اسمع التاريخ الطبي بتاعه كويس جدا، واعرف هو بيشتكي. ان ساعات يعني في التاريخ الطبي ده هو عايز يوصل لي حاجه بس ما يعني تعدي عليا، فلازم اسمعه اولا كويس جدا. ولو في حد يعني معاه قريب منه او مرافق برضه احب ان انا اسمعه عشان اكون فكره عن الدنيا ماشيه ازاي. لو هو بيقع في الشقين التانيين اللي هو مرض ليه شق عضوي مع نفسي او مرض عضوي مؤثر نفسيا، ده انا بتعامل معاه من خلال يعني سواء بقى هتعامل معاه من خلال ادويه، سواء هتعامل معاه من خلال علاج تداخلي زائد الدعم النفسي. همشي الاثنين مع بعض. طبعا لو في بعض الحالات احتجت يعني ان انا اوجه لطبيب نفسي، ده مش هتاخر ان انا اعمل كده. يعني انت ممكن تحولي لطبيب نفسي برضه. اصعب حاله ممكن تكون واجهتك مثلا، وخاصه ان بيجي لك مريض عنده يعني الم عضوي، وازاي اصعب حاجه يعني تعاملتي معاها وعالجتيها ازاي؟ هو مشكله المريض اللي عنده الم عضوي دايما يعني بيبقى حاسس ان محدش فاهمه حاسس بايه يعني. وساعات كتيره يقولوا لا انت مش مريض عضوي، ده انت مريض نفسي، فدي بتاثر في نفسيته اكتر. صحيح. فهو بيبقى محتاج بس انك تسمعه كويس قوي وتفهمه اتس اوكي، يعني مفيش مشكله. بس في بعض الاعراض بتبقى متداخله كمان في الامراض. بالظبط. بس يعني في بعض الاعراض بتبقى متداخله، وفي بعض الاعراض فعلا بتبقى هو عنده مشكله عضويه، بس هو بس يعني يتقال له لا انت يعني انت بتهزر، انت يعني بتتمثل علينا، بس هو لا، هو فعلا عنده مشكله عضويه. فان حضرتك تسمعه وتقول له انا معاك، انا في صفك، احنا مش ضد بعض، وهنشتغل مع بعض لحد ما نوصل حل، دي بتريح المريض جدا، بيبقى عنده استعداد ان هو يعني يمشي معاك لاخر المشوار. هل في حالات بقى هي تكون صعبه جدا وبعد فتره بسيطه بتشفى، مع ان انت يعني ظاهريا انه يبقى صعب انه يشفى مثلا، وخاصه بمرضى العمود الفقري والعظام؟ ممكن طبعا، في حالات بتبقى صعبه، يعني في حالات جات لي كانت مثلا عامله اكتر من جراحه وجايه لها على كرسي متحرك، يعني دي اشتغلت معاها عن الناحيتين، على نقطه الدعم النفسي وافهمها كويس الحاله بتاعتها ايه، برضه المريض بيبقى فاهم حالته وفاهم الخطه العلاجيه ايه، بيستريح. غير اما هو دكتور، هو برضه المريض يعني الناحيه النفسيه بتاثر فيه، يقول لك انا ارتحت للدكتور ده طبعا، او ما ارتحتش للدكتور ده. ارتياحه للدكتور نفسيا ده يعني اعتقد انه 60% من العلاج. طبعا. اما العيان كمان يبقى فاهم ان اعراضه، يعني اوكي ان انا احس كده، يعني انا مش بمثل، دي حاجه. تاني حاجه يبقى فاهم خطته العلاجيه ايه. يعني انا متوقع ان احنا هنقعد مثلا 3 شهور بنتعالج من كذا، يبقى المريض مستريح معاك، مش هيبقى متضايق ان انت قعدت معايا 3 شهور، ويبقى فاهم تشخيصه ايه. انت حضرتك عندك كذا وكذا وكذا وكذا، وانا بفكر ان احنا هنجرب الاول العلاج بالطريقه دي، ممكن ما ينفعش، فبالتالي هنجرب، فيبقى مستريح. غير اما حضرتك تقعد تديله وهو مش فاهم هو بيتعالج، فبيتضايق، يحس انك يعني ان هو يعني عرضه مش مهتم، يعني ما حدش مهتم بيه. طب هنا ما قلت لحضرتك ان يعني حوالي 1000 يعني مريض، 1000 دكتور ارضي لعلاج الالم على مستوى العالم، هنا عندنا حوالي 15 زي ما قلت لي تقريبا. طب ليه العدد ده قليل؟ وهل في المستقبل يعني ممكن يبقى عندنا اكتر من كده في علاج الالم في الدكاتره في مصر؟ بص حضرتك، احنا يعني بنحاول دلوقتي ان احنا نعلم اطباء جدد، يعني انا بسافر كل فتره المجر، المغرب، وان شاء الله يبقى في، يعني ده كان المفروض كنت برضه هسافر الهند، اعمل برضه ادي محاضرات هناك عن علاج الالم، وفي خطه برضه ان احنا يعني نرتفع بالعدد بتاع دكاتره علاج الالم في مصر والشرق الاوسط وافريقيا بالذات. انا مهتميه جدا بجزء افريقيا. صحيح. يعني ودايما حتى ما بكلمهم بره، ما بسافر امريكا واوروبا، دايما بقول لهم الدكاتره هناك احنا محتاجين تبصوا لافريقيا، واحنا مستعدين ان احنا يعني نشتغل ونعلمهم. فان شاء الله انا الخطه بتاعتي والامل دايما بتاعي، دايما بقول لهم كده اتس ماي باشن، يعني شغفي ان انا في وقت من الاوقات يبقى الشرق الاوسط وافريقيا
في دكاتره علاج الم كافيين. صحيح. يعني لان كمان دي التولز بتاعه الدول اللي ما عندهاش امكانيات. لان الجراحه بتحتاج امكانيات، ادوات كتيره. صحيح. علاج الالم التداخلي امكانياته اقل. وبرضه ما فيش معاناه للمريض كمان، ومفيش معاناه للمريض، وبيقدر يتحرك على طول بعدها. واحنا دول يعني ناميه، محتاجين كل قرش. يعني العيان محتاج كل قرش، فانا محتاج ان انا اشتغل امبارح قبل بكره، فلو تعبان مش هقدر اشتغل. فان شاء الله يعني يبقى في بروجرامز اكتر يعني باذن ربنا الفتره الجايه. بشكرك جدا على هذا اللقاء الجميل. انا بشكر حضرتك يعني تعرفنا جدا فيه على تخصص جديد وهو علاج الالم بدون جراحه. طبعا زي ما قلنا في البدايه ان كثير من المرضى يعني بيحتاسوا حقيقه او بيلاقوا نفسهم في حيره في انهم يعملوا عمليه جراحيه. العمليات الجراحيه دي قد لا تكون مضمونه الشفاء 100%، وايضا في نفس الوقت قد تكون مكلفه، وده بالتاكيد اقتصاديا على المريض، مكلفه ايضا نفسيا على المريض وعلى اسرته. لذلك يعني هذا تخصص علاج الالم تخصص مهم جدا. بنشكر ضيفتنا اللي كانت معنا النهارده ووضحت لنا هذا المصطلح واهميته، الدكتوره شيرين نبيل، دكتوره علاج الالم بجامعه القاهره. اشكرك جدا، وصباحنا مصري وصباح الخير. صباح الخير. شكرا. أعزائي المشاهدين، كنا معكم النهارده على مدى ساعتين. كانت معي زميلتي فاتنة عبد المعبود، كنت معكم حسن بشير، طاقم الإعداد والإخراج. تكلمنا عن موضوعات مهمة جدا، صحافة، أخبار، وأيضا طب وغيره. أشكركم ونلتقي معكم بإذن الله تعالى في حلقة قادمة، وصباحنا مصري.